بغيتي شي حريشات بنان ولذاذ وكيحمروا الوجه، اجي نوجدوهم. عندي هنا سميده ديال الحرشه رقيقه، عندي شوية ديال الخميره ديال الخبز مع معلقه ديال السكر سنيده، شوية ديال الملحة، وغادي ندير شوية ديال الخميره ديال الكيماوية، خميره ديال الحلوة، غير شوية شوية شوية، ما غاديش تقويو. واخا ديروا، شوفوا تعلموا تخدموا عينك ميزانك. المهم انا غادي نزيد الزيت النباتية وغادي ندخل هاد الزيت مع ديك السميده مع المكونات كاملين، يعني كلشي ينسجم مع بعضياتو. كما قلت لكم هادشي ما عندوش، خصك انت تعرفي قياسك، عينك ميزانك، يعني الجو واش بارد واش سخون على حسب الخميره ديال الفورية، الخميره الكيماوية ما تقويوش باش ما تطرطق لكمش الحرشه، الملحة خلاص على حسب المذاق وصافي. بعد ما دخلت فيهم الزيت هنا كنزيد الماء غير شوية بشوية وكنخلط غير بالصبعان، ما كنعجنوش. ولا خفتي تعجني خلطي بمعلقه ولا بسباتول ولا باي حاجة بغيتي، انت كتزيدي الماء بشوية بشوية. انا تعمدت انني هنايا نقرصها هكا قدامكم باش تشوفوا القوام كي كتجي، ها هو كي كيبان لكم راها صافي، ما خصناش انا نقوي فيها الماء تجي جارية، وما خصناش نجيبها عاوتاني يابسة. هنا خديت المقله ديالي دهنتها بالزيت وخديت الحريشات كما كتشوفوا صغيورين هكا، كناخذ كويرات كنفندهم في السميده، سميده النيت ديال الحرشه. وخديت هنا هاد السيركل هذا اللي كيتباع بالقفيفيله ديالو، كيجيبها حساب، كيجيبها مقاده لا من الجناب لا من كلشي. الا ما عندكش ديري داك القفاله ديال البلاستيك ديال القراعي الدجاج ديال الشوكولا الدهن، المهم بلا ما نسميها القفاله ديالها، ولا انا شفت حتى شي وحدين كيديروا بالكرتونه ديال الفرماج صافي. هنا بعد ما كملت نصف الكمية، نصف الكمية الثانية درتها بالعجينه ديال الزيتون الاسود، الفرماج والزعتر، ولا كيقولوا لها لا طابونات ديال دوليف صافي. حتى هي ما كنعجنش، غير غنخلط حتى ننسجموا المكونات مع بعضياتهم، وغادي نشكلهم كويرات كما كيبان لكم بحال هكا. وباغي غادي نفندهم في السميده وغادي نقادهم بهذاك داك المول باش يجيوني زوينين ومقادين صافي. هنا بعد ما حنكمل هكا حتى نكمل الكمية كاملة اللي عندي وغادي ندوز للطياب. بالنسبة للطياب عافيتكم متوسطه، ما تكونش مجهده بزاف وما تكونش مهيله باش ما يجيوش يابسين، وبيان سور مع الحضيان قلبي وشوفي الجهة اللي طايبه اللي خاصها اللي مازال. فوالا هادشي اللي كاين. بعد ما طابو هانتوما شوفوا البنات كي كيجيو هادو ديال الزيتون، كيجيو ما تشبعوش منهم، بنان ولذاذ ومعلكين من الداخل، عرفتو وحق الله واحد المذاق، خصكم تجربوهم وردوا عليا الخبر. والاخرين حتى هما كيجيو لذاذ مع عسيله اسمحوا مع العسل الفرماج ولا غير كاس داتاي، كيجيو ما تشبعوش منهم. انا نحلها لكم وتشوفوها من الوسط كتجي هشيشه ما معجنه ما حتى شي حاجة، شوفوا كي كتجي مرمله. نتمنى الوصفة تعجبكم، نتلاقاو في وصفات جديدة والسلام عليكم.